وانا راه كنقول لك الصراحه انا ما عنديش مع نقعد نبغيك مهما يصير ما ندير شي مورك حاجه سيره كل شي راه كيما خليتيه باقي يستناك فوالا معكم غوداني اسلام من مواليد اسفي جون ماروكان ارتيست شانتور دو راي ليسونسيي اون ماناجمنت دي زونتربريز نقعد نبغي كنحاول نكمل الدراسه ديالي جو بريبار مون ماستر وفي نفس الوقت راني اون باغال كندير الموسيقى او الا بغى ربي بوكوا با ما كرهناش تهضر ديما في الناس وعليهم ديما حساس مرات دماغ بنادم وتبان انت حاني راس قول انت ديما فور نورمال انت راك اللور الناس تخدم وانت تعصر الدل حدا كيدور انت ديما واحد انت ديما فور خليك بعيد راك ما توصلش اللي في شكل عالي كاين بزاف كاين يونس الجزولي كاين محمد عدلي سعد مجرد زوير باوي كاين المغنيين بزاف تبارك الله كنتسند لهم وتقول انا فنان عن الدولة تحسد بوغ لي فيستيفال باقي ما عندي حتى شي حاجه في البروغرام مي الى بغى ربي انا باقي الله قلت بسم الله دابا في الدومين وما كرهناش الى عيط لي شي واحد بوكو با الغناء شوف في لادوليسونس ديالي في ايامات ديال الليسي افيك لي زامي مع بلاي جيتار ايامات القرايه نقعد نبغيك مهما يصير عندي 3 سينجل واحد فيهم غادي ندير ليه لو لونسمون في لو موا اوت في لو 15 اوت بريسك لو 15 اوت باقي ما عرفتش بعدا و لي زوتر في لا فان داني جو كوا واحد فيهم غيكون في لا فان داني والاخر غيكون في لو ديبي ديال لاني En 2004 خليتو كلشي يبغيكم في لاكوب دافريك كنتو دي اليوم كاع المغرب راه معاكم بغينا نوليو حنايا لي شامبيون اون لي ميور ميم سي لعبو بينا ايور في لاكوب دو موند دارو ما بغاو سي با غراف وحنا جامي ننساو باللي راكم حاضرين زرعتو فيهم لابور اون لي ميور ميم سي لعبو بينا ايور في لاكوب دو موند دارو ما بغاو سي با غراف وحنا جامي ننساو باللي راكم حاضرين زرعتو فيهم لابور بالنسبه للاغنيه انا خدمتها في البيريود ديال لا كوب دي موند وبقيت كنقول غدا غنلونسي الاغنيه وجات هذه المناسبه ديال المشاركه ديال ليكيب ناسيونال في لا كوب دافريك وقلت بوكو با اللوح لو سينجل ولقات صدى طيب الحمد لله مع الناس وكنا كنتمنوا ليكيب ناسيونال تمشي بعيد مي بون حنا ديما واعرين زيدوا القدام راه اللي فات مات نوفيل شونس هادي ما تخلوهاش فرحوا كاع وديروا لافيت رايت البلاد ما تفوتوهاش نعلوا الراس ما بغينا ديفيت نوفيل شونس هادي ما تخلوهاش فرحوا كاع وديروا لافيت كنشكر قناة أشواق على الاستضافة وتحية كبيرة لافامي وليزامي على لو سوفيان وكنتمنى واحد سعيد لفريق اولمبيك اسفي في كاس العرب ان شاء الله وحط سعيد كلشي